السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك في حصة أخرى ديال English 5/5. هاد الحصة هي أول حصة ديال الشهر الخامس. هاد الشهر اللي غنركزو فيه بزاف على الحوار. غادي يكونوا عندنا جوج ديال الحوارات في الأسبوع في نفس الموضوع، يعني غادي نشوفوا الحوار الاول والحوار الثاني في نفس الموضوع. غادي نناقشوهم شنو هما العبارات اللي نقدروا نستعملوا في مختلف يعني في مختلف الحاجات في ديك المكان هذاك. مثلا اذا تكلمنا على واحد الحوار كيدور في المطار، شنو هما الحاجات اللي نقدروا نقولوهم في المطار، شنو الحاجات اللي يمكن يتقالوا لنا، كيفاش نبدلوا هاد العبارات هادو الى اخره. غادي نشوفوا فقره اخرى في هاد الشهر هذا اللي هي guess what it means، يعني خمن شنو كتعني هاد العباره هذه. غادي يكونوا عندنا واحد مجموعه العبارات اللي ما كيعنيوش نفس الحاجات اللي كيبان انهم كيعنيوها، وانتينا اللي خصك تعرف شنو كيعني. وان شاء الله غادي تعرف وغادي يجيك هادشي سهل غير من داكشي اللي شفناه في الاشهر اللي فاتت. كما اننا غادي نستمر في الحصه ديال special phrases، العبارات اللي هما كيتستعملوا بزاف وهما صعابين شويه انك تستوعبهم اذا ما شرحوا لك شي واحد يعني ما عندهمش نفس الشرح ديالهم، الشرح الحرفي، وما كيتستعملوش بنفس الطريقه ديال العبارات العاديه. غادي نشوفوهم. طبعا غادي نستمروا بالجرامر وغادي نركزوا اكثر حاجه على الحوارات وشنو نقولوا في مختلف المواضيع. هذا هو الشهر الخامس. اذا ندوزو نبداو بالحوار الاول. مستر في، شي واحد اسمه في. Good morning, I'm here for the interview. Good morning, I'm here for the interview. Mr. M, hello, I'm Mr. M. I'll be your interviewer today. Mr. V, nice to meet you, Mr. M. Mr. M, why don't you start by telling me why you're interested in working in our company? Mr. V, I have been always interested in your field. I love e-commerce and I believe I would be useful for your company. إذن عندنا Mr. V و Mr. M. Mr. V عنده interview اللي هي مقابلة كيف ما شفنا من قبل. Good morning, I'm here for the interview. أنا جيت من أجل المقابلة. Hello Mr. M. Hello, I'm Mr. M. عفوا، أنا Mr. M. I will be your interviewer today. غادي نكون أنا اللي غادي نعمل لك الانترفيو. Your interviewer يعني الشخص اللي غادي يسولك الأسئلة ديال الانترفيو، هذا هو المعنى ديالها. Today معروفة اليوم. Nice to meet you Mr. M. سعيد بمعرفتك سيد M. Mr. V, nice to meet you Mr. M. هادشي اللي قلنا. Why don't you start by telling me why you're interested in working in our company؟ علاش ما تبداشي by telling me انك تقول لي why you're interested in working in our company. علاش نتينا interested مهتم بالعمل in our company في الشركة ديالنا. Mr. V جاوبو I have been always interested in your field. من دائما كنت مهتم field هو المجال، المعنى ديالو الحرفي هو الحقل اللي كتكون مزروعة فيه شي حاجة، بينما المعنى في حل هذا السياق هذا هو المجال. I have been always interested in your field. دائما أنا مهتم بالمجال ديالكم، يعني المجال اللي خدامة فيه الشركة ديالكم. I love e-commerce. كيعجبني e-commerce هو الكوميرس عبر الانترنت. And I believe I would be useful for your company. يعني أنا مؤمن أنني غادي نكون useful مفيد for your company للشركة ديالك، يعني واحد الشخص اللي مفيد لهاد الشركة هذه. Mr. M, what are your strengths؟ strength يعني بلا ديك اس هي القوة. strengths يعني كنزيدو لا اس في الاخر، نقاط القوة ديالك. إذا بغينا نقولوا شنو هما الحاجات اللي كتعتبرهم أنهم هما نقاط القوة ديالك. What are your strengths؟ Mr. V, I'm good at direct marketing. I can make very convincing speeches and I can also talk in 5 different languages. Mr. M, what about your weaknesses؟ weakness هي العكس ديال strength، يعني النقاط ديال الضعف.
weaknesses. Mr. V I can get bored very fast. That's why I like to work in jobs that are related to dealing with people, so there's no routine in my job. إذا قالوا what are your strengths؟ شنو هما نقاط القوة ديالك؟ قالوا I'm good at direct marketing. أنا good أنا جيد في direct marketing هو التسويق. direct marketing هو التسويق المباشر، يعني كيتكلم مع الزبون مباشرة، هذاك هو direct marketing. I can make very convincing speeches. نقدر نعمل أو نقول very convince هو أقنع. convincing speech يعني واحد الخطاب، speech هو الخطاب، مقنع convincing. I can make very convincing speeches يعني نقدر أستطيع أن ألقي خطابات اللي هما very convincing مقنعة جدا. and I can also talk in 5 different languages. ونقدر نتكلم أيضا ب5 ديال languages، 5 ديال اللغات مختلفة. Mr. M what about your weaknesses؟ ماذا عن your weaknesses نقاط الضعف ديالك؟ I can get bored very fast. bored قلنا هي يجيه الملل. I can get bored يقدر يجيني الملل very fast بسرعة جدا. That's why داكشي علاش I like to work in jobs كي يعجبني أنني أن أعمل in jobs في الوظائف اللي هي that are related to dealing with people اللي عندها علاقة related to dealing بالتعامل مع الناس with people. So there is no routine in my job. باش ما يكون كاين حتى شي روتين في العمل ديالي. مزيان. Mr. M can you handle pressure؟ can you handle pressure؟ pressure هو الضغط. can you handle pressure واش تقدر تحمل الضغط. can you handle شي حاجة واش تقدر تحمل ديك الحاجة هذيك. can you handle pressure؟ Mr. V yes I can. As long as I'm focused, nothing can disturb me, even if I'm stressed. Mr. M, let's imagine a situation where a client is very mad and who is trying to start a fight. How would you behave? Mr. V, I would keep the situation professional and not let any emotions get in the way of our communication. إذا قال له can you handle pressure واش تقدر تحمل الضغط؟ yes I can نعم أستطيع. as long as I'm focused ما دمت I'm focused ما دمت مركز، ما دمت أنني مركز. nothing can disturb me. disturb هي تشوش، شي حاجة تشوش عليك، يعني تا حاجة ما تقدر تخربقني، تا حاجة ما تقدر تشوش عليا. even حتى if I'm stressed حتى لو كنت متوتر. Mr. M let's imagine a situation نتخيلوا واحد situation واحد الحالة أو واحد الوضع where a client is very mad اللي غادي يكون فيها، يعني نتخيلوا واحد السيناريو كيف ما كنقولوا غادي يكون فيه the client الزبون is very mad هي عندها نفس المعنى ديال angry. واحد الكليان اللي هو very mad معصب بزاف and who is trying to start a fight واللي كيحاول أنه يبدأ a fight، يبدأ واحد الخناق، واحد دابوزي. how would you behave؟ كيفاش غادي تصرف؟ behave هي تصرف. I would keep the situation professional غادي نخلي الوضع professional يعني بحال كنقولوا رسمي، يعني ما ندخلوش العواطف في الوسط، يعني كي واحد الحالة رسمية يعني كنتعاملوا business is business، يعني ما كندخلوش حتى حاجة عندها علاقة بالعواطف أو العلاقات بيناتنا. I would keep the situation professional and not let any emotions وما نخلي حتى شي عواطف get in the way of our communication يعني تجي في الطريق ديال our communication ديال الحوار ديالنا، يعني ما حتى شي عواطف ما غادي نخليها تعترض الطريق ديال our communication ديال التواصل ديالي مع هاد الكليان هذا. نزيدو Mr. M and what if the client doesn't want to calm down؟
If the situation is out of control, I'll ask the boss to talk to him or to advise me on what to do with him. Okay, I think we have a general idea about you now. We'll be calling you very soon to tell you about the results. Thank you for coming. إذا قال له and what if the client doesn't want to calm down. ماذا إذا كان ديك الكلاين هذاك ديك الزبون هذاك doesn't want to calm down، ما بغيش يهدأ، ما بغيش يعني يوقف، ما بغيش أنه calm down، أنه يهدأ، أن يهدأ. If the situation is out of control، إذا كان الوضع خارج عن السيطرة، out of control خارج عن السيطرة، I will ask the boss to talk to him. غادي نطلب من boss، من رئيس ديالي في العمل to talk to him، أنه يتكلم معه or to advise me، أو أن ينصحني on what to do with him، شنو نعمل معه، شنو نقوله. Okay, I think we have a general idea about you now. حسنا، كنظن أننا عندنا واحد الفكرة عامة عليك now الآن. We will be calling you very soon to tell you about the results. غادي نعيطوا لك قريبا جدا باش نقولوا لك النتائج، يعني واش تقبلتي أو ما تقبلتيش. Thank you for coming. شكرا حيت جيتي. هذا هو الحوار ديالنا في هذه الحصة هذه. الحصة اللي مجا غادي يكون عندنا حوار آخر باش نشوفوا شنو هما مختلف العبارات اللي نقدروا نستعملوا إذا كنا في هذا الوضع هذا، يعني إذا كان عندنا interview باللغة الإنجليزية. طبعا هاد جوج ديال الحوارات غادي يقدموا واحد يعني بزاف ديال العبارات اللي نقدروا نستعملوهم، ولكن اذا كان عندك اي تساؤل على شي عبارات اخرى، يعني بغيتي مثلا شنو اذا سالوني هكذا شنو نقدر نقول، اذا سالوني هكذا شنو نقدر نقول، راسلني عبر الواتساب وغادي نجاوبك على جميع العبارات اللي بغيتي تعرف كيفاش ترجمهم، او اذا كنتي ترجمتيهم سردهم لي ونشوفهم لك واش صحاحين. اذا ننتقلوا للحصه الثانيه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.